1 2 3 4. okay، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم احمد نيرو في كيف 7، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. طبعا موضوع فيديو اليوم ورا الهاشتاج، يا هاشتاج هذا على ما اعتقد 4، جايب لكم الهاشتاج 5، الهاشتاج الكلش حلو. هذا طبعا لحم زومبي لان قاتلته واي زومبي وخرب علينا التصوير. لا شلون الشت هناك، هذا خلص التمن نخلص الشرح ووقف برنامج التصوير واحد. لما دخلت عليه المقطع المصور عليه علامة استفهام، وما يعني زومبي زعطوط اخاف منه. بس انت شنو؟ انت شنو؟ لا اصبر اصبر، انت شنو؟ انت وين داخل؟ انت اصبر، وليش ما تتكسر؟ حلو، بلوكة الزومبي خرب علينا التصوير وما ادري ايش صار، وقاتلنا واي زومبي. والله كان يعني مقطع كلش حلو، صارت فيه احداث حلوة. فهسه اليوم جايب لكم شلون نسوي يعني حلبة مصارعة. طبعا يعني حلبة مصارعة على مود تتقاتل بيها انت وصديقك، تريد skeleton، زومبي، اي شيء، enderman، اي شيء يعني تريده انت. يعني صديقك مثلا، لو صديقك رهيبة وكل من يلبس دروع عنده سيف، رهيبة تصير كلش كلش رهيبة. طبعا وسهلة كلش. واذا تريدون تضيفون هاي الدروج يعني بكيفكم. هاي طبعا على مود ما يحترق الزومبي اذا تريدون تقاتلون وحش، بس هنا أنا احترق ما ادري ليش. حطيت لي انا زومبي عنده دروع ذهبية وقتلته، بس بعد برنامج التصوير ما مشي لك حال. بس نعيد شرح هذا النكبة من جديد. وكاسر كاسر كاسر يما يما يما. هنا هاي طبعا يعني هنا هاي الكل اسوي لكم اياها، بس طبعا مو على اصدار مال ماينكرافت. طبعا هاي بوابة نذر اوتوماتيكية، وتوصل شي تنغلق بماي. هو لازم سطر، هو لا يطلع متخلي. لازم ندوس 3 مرات الا يقطع الماي، وندوس الدقمة وتشتعل وهم تطبون. يعني اذا عندكم خلق، بس انتم ما عندكم خلق ادري، تجيبون بلوكة ال stone. هاي ال stone 1 2 3 4 5 6 7 8 على ما اعتقد. اي هسه تحسبون وين هاي؟ 2 3 4 5 6 7 8. هنا هم هسه بس يعني هسه بس okay تجيبون البلوكة البيضة، هاي اي بلوكة بيضة هيجي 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 وهيجي، لا هذا النفاول وهيجي نكون خلصنا. يعني كش ما ظل هسه هذا الصوف الاسود للصوف الاحمر، والصوف الازرق للصوف الاخضر. هسه تجيبون الضوء الموجود فقط، تنبيه، الموجود فقط في ماينكرافت 17.1. okay، وهذا الا تلقون الا هذا الضوء تلقونه. طبعا راح تحصلون الرابط بال description مال الماينكرافت، هاي اخر اصدار. طبعا هذا راح تلقونه بال description، حملوه وسووا اذا عندكم يعني اصدار قديم. وان شاء الله، ان شاء الله او ما يضحك عليكم، راح انزل تنزيل هاي يعني الماينكرافت ال PC، قصدي بال PC مثل مال مصطفى جيم اوفر، مثل مال يعني قصدي مال حاسبه للما يفتهمها يعني شنو ال PC. هاي انت مو يعني انت تصنع يعني يجنك يعني جاهزات، لا يعني تصنع اشياء وتركب بلوكات هيك. يعني هاي الماينكرافت ما ادري شنو يعني ما ادري شلون يلعبون بيها. في يعني كلش حلوة، يعني انا جربتها ما توقعتها هيك. طبعا اصدارها مو دوم مو نفس اصدار الماينكرافت الجوال، ماينكرافت الجوال تختلف عنها باشياء يعني كلش يعني كلش حلوة. يعني ماينكرافت الجوال انا اعتبرها يعني ماينكرافت عجيبة غريبة. فهسه خلصنا من شرح. يعني من شرح مسألة اليوم، من حلقة اليوم. اذا تريدون اكسسوارات، يعني قصدي يعني اي شيء، يعني حلا او اي شيء، تجيبون يعني هيجي تسوون هيجي وتقدرون تسوون مدرجات وتفتحون اهم هيجي اخر block تطفونها، يعني تسوون مدرجة من كل يعني النواحي. واذا تقدرون تسوون سقيفة شلون ذيك، وينك؟ تيه تيه، اصبر اصبر، هسه اجيلك، والله ما هدك. ف yep، هذا الشكل النهائي. ونروح هسه، اها، نفس هاي السقيفة، بس انا لما سويتها اول مرة، والله شباب والله ما مات الزومبي، ويعني قاتلته وياه وقتلته بالفيديو، بس برنامج التصوير ما يمشي لك حال دوم يعني. ف yep، نكون خلصنا ووصلنا لتعقيدة اليوم من الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة. يكون معكم دائما اخوكم احبكم احمد اونيرو VK47. See you later everyone. يلا، peace out everyone.